صدق تحكي؟ الخرابه من ضمن الورث؟ ممتاز. بعدين اخابرك بعدين يا اي فهمي. يونس؟ بلي حبي. خو ماكو شي. لا هذا صاحبي قاعد ينتظرني بال coffee shop. صاحبه؟ اي. لا اكو شي وانت ما تريد تقول لي. يعني شو قصدي؟ مو قلقتني يا بعد طولي حبيبي. قلقتي مني؟ اي. اروح حياتي اني اموت عليك حبيبي. حياتي انا ما عندي. تعاي تعاي خلينا نسوي مثلهم. الله شنو هالوجه الحلو. الله شنو هالبكم. الله شنو هالعيون ايش كبرها. يا با شنو هالخشن بفتحات اثنين. الله حياتي تدريني بعيد الحب شو اجيب لك؟ شو تجيب؟ اجيب لك اغنية اوراس صلاح حسن. حياتي تدرين بعيد الحب شو اجيب لك؟ اغنية براس. الله شنو هالشعر. الله شنو الكوشة. الله شنو هالجسم. الله شنو الدشبول. حياتي تدرين انت من تحكين شنو يعني؟ شنو؟ يعني بلبول ويغرد. حياتي تدرين انت من تحكين كأنك حصيني. الله هاي البنية تشبه ساندي بيل. لا هاي انت تشبه شنو ايش قلت؟ تشبهين مرت باباي. اقا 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 اقا. الله الله شنو هالسلوك. الله شنو هالسموم. حياتي انا كلش اشكرك لان انت دائما تجيبي لي هدايا. حياتي انت اكبر مقطاطه. حياتي تدرين شهر العسل وين نقضي؟ وين؟ ها نقضي شهر العسل بروسيا. حياتي تدرين شهر البصل وين نقضي؟ نقضي يم عمامنا بديوانيه. حياتي تدرين باكر شو اجيب لك؟ شو تجيب؟ باكر اجيب لك تليفون ايفون. حياتي تدرين باكر شو اجيب لك؟ تليفون فافون. يضحك الفطير يضحك. عباله بس هو يجيب فافون، احنا هم نجيب عنه. باكر تدرين وين نروح؟ وين؟ باكر نروح للمول. تدرين باكر وين نروح؟ نقعد بالهول. حياتي باكر نروح للمول. باكر نروح للقبور. وين؟ خلص الرصيد ماله. حياتي شنو هايتي؟ شنو هالعطور الفرنسية؟ شنو هالعطور؟ حياتي ايش حاطه فني؟ ها تدرين انت شبهي من؟ ها شبهي انت كأنك اليسا. انت تدرين شبهين من؟ كأنك فطيسه. حياتي باكر نروح ناكل كنتاكي. حياتي باكر ناكل شنو؟ باكر كشفنينا بالكافي شنو؟ حياتي باكر نروح للسينما. باكر نروح وين نروح باكر؟ وين نروح؟ باكر نروح للسريفه. شوف حبوبتي. شوف هذا. ايش عندك هنا؟ شنو ايش عندنا؟ ايش عندك هنا؟ بيتنا، هاي زوجتي. اطلع برا. وذاك لا تغلط لا تغلط. اطلع برا كله. لا تقول اطلع برا. اطلع برا، ايش عندك هنا؟ اخي زوجتي هاي، احنا جوارينكم. اي انتوا هذا بيتكم واحنا هذا بيتنا. يعني انت مرتي؟ طبعا. يعني انت ام السحوره. وذاك لا تقول ام سحوره، لا تقول ترى اجيك، دير بالك. لا. لا تغلط. لا، ما يخالف. قول ام سحوره. هو خطيبها. هي تعطيني مصرف لعلمك، الحمد لله انا مكون نفسي. كون نفسك؟ ما محتاج لواحد. اذوه ايش بدا كلام. بحجك هذا، بحنجك. أه؟ كون نفسك. ما حد ضحك. عيني يحبوني ناس جايين يحبوني عيني. عيني عيني ابو حنش، على كيفك، ما قلنا شيء، عيني. عيني حنش ابو السهم. انت ابو السعوره. خلي بوقه. يا خلي البوقه يم الرجعه. ما تروح تلحقينا. خب ام داني انت مرة وانا عامر ربيع مرة. يما بدوة. ما علينا. قولي. اقول لك شنو، ايش عندك ويا هذا زاهي مدري راهي؟ فاهي شبيه؟ ايش عندك وياه يوميا قاعد انت وياه بالخرابه؟ قال لي احفر بالخرابه، يريد من عندي شيء ويصرف لي الراتب، وقال لي راح اجيب لك هدوم. يعطيك راتب؟ طبعا. لا، صار عندك راتب. اي بعد ما اخذ، يعني ما صرفين علي بعد. اي. اي صبح تعطيني 25. اي حبيبي، يلا روح ارد احكي وياها على الخرابه. دواشني. هي هاي هنا. هي هاي خرابه. لا. هنا ارد احكي وياها على الخرابه.